كل سنة وانتم طيبين، يا رب عيد اضحى سعيد عليكم. النهاردة هنعمل فتة موزة مصري بطريقة مصرية جميلة. تعالوا بقى نشوف الخطوات. هنعمل ايه؟ شايفين الجمال دي كان طعمها تحفة. الاول معايا كده الحلة هشوح فيها شوية الخضار بتوعي وحبهان وفلفل اسود يخليه يكون حصى، وهنزل معاهم بقى كده وبالموزه. ما تستنيش لما هم يحمروا منك، لا وهم لسه حطاهم كده انزلي معاهم بالموزه. ونزلت معاهم بكام ورقه لوري وهقلب فيهم كده لحد ما ياخدوا لون حلو. بعد كده هنزل بميه سخنه، غاليه ميه سخنه في الكتل نزلت بيها. بعد كده هحط معاهم شويه الملح في اخر الغليان، وهقفل بقى الغطا كده واسيبهم يكملوا التسويه بتاعتهم. هجيب بقى حله تانية وهضيف عليها شوية سمنة والثوم بتاعي، وهجيب العيش واشوحه في السمنة ومع رشة ملح. الطريقة دي بتخلي العيش كده طعمه مطعم بالثوم كده وجميل، ورشة كمان فلفل اسود. وهحمص فيهم كده على نار هادية طبعا لحد ما يتحمصوا معاكي. بعد كده هنجيب بقى شوية توم وشوية كزبرة ناعمة وهنحمصهم في السمنة، وهننزل عليهم بمعلقة خل وكمان الشوربة بتاعتنا، وهننزل عليهم بكوباية طماطم. انا ضفت صلصة، لو مش حابة تضيفي بلاش. هنحط بس فلفل اسود وملح، نقلب كده لحد ما تاخد غلوة وخلاص. بلاش نسبك فيها جامد وتغلي معاكي كتير. في حلة تانية كده هحط بقى فلفل اسود وسمنة وحبهان، وهشوح فيهم الرز. ده الرز بتاع الفتة. الطريقة دي بتخلي الرز ما يعجنش معاك ويكون مفلفل. وهنزل عليه بالشوربة. طبعا الشوربة اللي انا بزودها في كل حاجة دي الشوربة بتاعة الموزة اصلا. وهضيف الملح واغطي عليه، وبعد ما يتشرب كده على نار عالية هوطي النار خالص واسيبه يستوي ويكمل سويه، يعني كأنك بتعملي رز مصري عادي خالص. وبعد ما يستوي شايفين بقى طالع يعني مفلفل كده وجميل. ادي بقى اللي هي الموزة. بصوا بقى سواها اكتمل، ويعني بصوا يحسوها بقت مسخة من بعضها كده. رشيت لها بقى شوية فلفل اسود وملح في طاسة وهديها تحميرة. التحميرة دي بس عشان لما اضيفها على الوش يكون شكلها حلو كده. بقى تبقى جاهزه طبق الفته معايا. انا هحط العيش الاول محمصاه، هضيف عليه معلقه شوربه صغيره عشان يكون طري معانا، لو مش حابه دي اختياري. وضفت عليهم كمان شويه دقه ومعلقه صلصه، وبعدين حطيت رز. وهكمل برضو نفس الطريقه، شويه شوربه وشويه كمان دقه صغيرين. وبعد كده الطماطم، ونحط بقى على الوش طبعا البطل بتاعنا الموزة. يا رب بقى تكون الوصفة عجبتكم النهاردة. زينتها طبعا باللوز، اي بقى تزيين عندك انتي حباه. كل سنة وانتم طيبين، يا رب تكون ايامكم سعيدة وعيد سعيد عليكم ان شاء الله.